السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني، غبت عنكم بس كل غيبة بسلامة ان شاء الله. دلوقتي احنا عاملين ايه؟ دلوقتي دي معانا 2 كيلو من الدقيق. انا حطيت معلقة من الصغيرة ملح على الدقيق يا جماعة. بعد ما نخلته حطيت عليه معلقة صغيرة من الملح. معايا السمنة انا اتحاها وحطيت السمسم في قلبها ونسمي بسم الله. شايفين انا حطيت السمسم؟ شايفين السمنة بتعمل ازاي؟ ايه الجمال ده، ايه الجمال ده، ما شاء الله. انا حابة السمنة كده. ليه بضيع الجخره من السمنه؟ بضيع الجخره من السمنه. طب انت حطيتي سمنه قد ايه؟ انت انا بعمل دلوقتي يا جماعه القرص اللي هي بالعجوه والملبن. تمام. معانا الوقت الملبن اهو، معانا الملبن ومعانا كمان العجوه. انا شاريها جاهزه كده خلاص. معايا العجوه ومعايا الملبن. القرص دي انا عايزاها ناعمه، مانيش عايزاها خشنه. لو انت عايزاها مش حابه تكون ناعمه وما انتش حباها تكون ناعمه مفيش مشكله. ما فيش مشكله. نقصي سمنتها. طب ال2 كيلو انت حاطه عليهم قد ايه سمنه يا بنتي يا لبنى؟ استنوا دقيقه واحده بقى معلش يا جماعه. حاطه سمنه قد ايه على ال2 كيلو؟ انا حاطه سمنه كيلو الا ربع سمنه على 2 كيلو. كيلو الا ربع سمنه على 2 كيلو بتبقى حلوه، لا هي ناعمه قوي ولا خشنه قوي. طب لو انت عايزاها ناعمه قوي حطي الكيلو السمنه على 2 كيلو. يعني على 2 كيلو دقيق. يعني الكيلو الدقيق، يعني الكيلو الدقيق له نص كيلو سمنه. الكيلو الدقيق له ايه؟ نص كيلو سمنه. دي القرص بتاعتنا الجميله الفلاحي. بس مجرد ان احنا هننعمها زي الكحكه كده، زي الايه، زي الكحك. خلاص. انا دلوقتي السمنه انا طبعا اتححنا في ايام البرد يا جماعه. ولو انت ما قدحتيش سمنتك حلو واشتغلتي صح، يعني هتبيتي القرصه لتاني يوم تلاقي وشها جرب شويه. انما انا حطيت على السمنه كمان حبه زيت صغيرين، يعني قولي نص كوبايه زيت. ليه؟ عشان الزيت بيحتفظ بلونها، تفضل لونها احمر معاكي زي ما انت مطلعاها من الفرن على طول. خلاص. وحشتوني جدا جدا وبحبكم في الله وبعدت عنكم. بس كان غصب عني والله. جماهيري وحبايبي ومتابعيني بجد انا بحبكم في الله. طبعا اللي حواليا بيضحكوا على قولة جماهيري. ايوه طبعا جماهيري. انا عارفه ان في ناس من بلدي بيتفرجوا. جماعه لايكات يا جماعه، عايزين لايكات كده وعايزين نفعل القناه بالله عليكم. اللي بيحبني يعمل لي لايكات، واللي حتى اللي ما بيحبنيش يعمل لي لايكات. كبسوا كبسوا. ربنا يخليكم ما نحرمش منكم ابدا. طبعا معايا بقى ايه الحبايب كلها حواليا. ربنا يخلي اصورهم ويطلعوا يجروا. هات الكاميرا عليهم من ندى عشان يطلعوا يجروا. نايمين اهو. بحبكم في الله، بحبكم جدا. وحشتوني. عاملين ايه حبايبي؟ بحبكم جدا والله يعلم ربنا. وعايزه بقى دعواتكم الحلوه، وعايزه الكلمه الحلوه. يعني الكلمه الحلوه صدقه يا جماعه. احنا داخلين على ايام مفترجه. يا ريت تسمعوني كلام حلو، يا ريت تدعموني من قلوبكم. كل سنه وانتم طيبين، ويجعل ايامكم كلها خير وبركه ورزق وكل حاجه حلوه لكم يا رب. خلاص. انا طبعا ببس دلوقتي السمنه في الدقيق. مش عايزه ابين الدقيق خالص. انا عايزاكي الدقيق، يعني بصي ما تخليش الدقيق باين كله مع السمنه كده وبايدك. وتعملي بالراحه، ما باخدش منك حاجه والله. بيبقى سريع جدا واكله بقى ما اقولكيش جميل جدا. لا تقولي شيره من بره ولا كاني ولا مني. مفيش احلى من الشغل البيتي ومفيش احلى من الحاجه اللي بتعملها لعيالك بحب وبود كده. عاملين ايه؟ وحشتوني والله. شايفين الجمال؟ شايفين الجمال؟ طبعا انا مش عايزاها ناعمه عن كده، لان يعني ما بنحبهاش ناعمه عن كده. خلاص. انا بحبهاش ناعمه عن كده. يعني هي بالنسبه لي كده ما شاء الله. بالنسبه لي كده خلاص. لان انا هعملها كمان يعني طريه، يعني هيبقى فيها سن الطراوه كده. لا هي ناشفه قوي من ان انت تاكلها كده تلاقيها مثلا يعني ناشفه قوي. لا انا عايزاها تبقى ايه، ناشفه وفي نفس الوقت طريه. انا هوريكم النتيجه طبعا في الاخر. جميله جدا جدا جدا. معايا ايه بقى؟ معايا ورقه فانيليا. فين ورقه الفانيليا يا جماعه؟ قولي وائل اللي عملها. معايا بقى طبعا ورقه الفانيليا دي يا جماعه. انت حابه تحطي فانيليا سايله مفيش مشكله، مش حابه تحطها خالص ما بتحبهاش برضو مفيش مشكله، اللي انت عايزاه. يعني كل حاجه حسب رغبتك انت، حسب رغبتك انت. خلاص. معايا بقى ايه، معلقتين كبار من السكر ومعلقه كبيره من الخميره. انا بحب الخميره اللي هي دي الخميره العجين. انا بحب استعمالها بصراحه، وبالذات في ايام البرد اللي احنا فيه.
ماشي. معايا اللبن بقى، يا صلاة النبي على اللبن وجمال اللبن ما شاء الله. صوري كده اللبن، انا طبعا غليته. طبعا انا بحب ازود لبن عشان اشوف الدقيق اللي معانا، في نوعيه دقيق بتقبل وفي نوعيه دقيق ما بتقبلش، فانا بعمل بزياده يعني دولت 2 كيلو من اللبن، وما شاء الله ما شاء الله انا غلياه. وطبعا لازم يكون هادي، يعني انا هحط على ايدي اهو ما شاء الله، شايفين يعني ما شاء الله. ليه انا مش عايزه احطه سخن قوي؟ علشان لو حطيته سخن قوي يطرد السمنه من الدقيق، يطرد السمنه من الدقيق، لكن انا عايزاه دافي علشان السمنه ما تكلكحش معانا. يعني السمنه ما شاء الله بتبرد بالعجل. شايفين بقى دي الحفره بتاعتي بتاعت ستي وستك ووالدتي. وبقوم حاطه عليها اللبن كده مع الخميره، وادوب الخميره مع السكر مع اللبن في قلب الحفره بتاعتي، وانزل بقى ايه عجين، ونسمي بسم الله ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ونقوم عجنين بقى ما شاء الله كده. شايفين الجمال، الريحه بقى يا صلاه النبي، ريحته كده طالعه على مناخيري ما شاء الله. يعني عايز يتاكل اكل كده من غير اي حاجه، تاكليه كده اكل من غير سوى، والله جميل جدا. والله انتوا اللي جمال، بحبكم جدا جدا جدا. انا طبعا بهزر معاكم، وحشتوني والله، وحشني الكلام معاكم والهزار معاكم، محدش واخد منها حاجه يا جماعه، ربنا يخلي لكم اولادكم يا رب. فعلا محدش واخد منها حاجه، ربنا بيغير الاحوال من حال لحال في ثانيه، في لمح البصر كده، البصر صح. بصر. ربنا يخليكم ليا يا رب. يعني فعلا بجد يعني اضحكوا وهزروا مع اولادكم وافهموهم واسمعوا لهم، محدش ياخد منها حاجه، ما كنتش انت تسمعي لاولادك وتفهمي ولادك، وبلاش الزعيق يا جماعه. لسه والله طالعه قبل الفيديو عمالين يضحكوا معانا، اقول لهم افهموني بقى، بس الحمد لله كل شيء بيعدي. عايزين نبارك لمنال كده، الف مبروك لمولى حبيبتي في الفيديو، بارك لك في الفيديو اهو عشان ما تزعليش، جايه من بره عايزه تفرحني بالنتيجه بتاعتها، ولقيتني بزعق بقى، قامت جايه ساكته، والاخر قامت جايه معيطه، قالت انا كنت جايه افرحك يا ماما، قلت لها خلاص يا حبيبتي ما تزعليش، ربنا ينجح اولادكم جميعا يا رب، ويفرح قلوب ثالثه ثانوي كلها السنه دي يا رب، يفرح كل بيت وكل ام وكل اب بولادهم يا رب. عندنا ثالثه ثانوي السنه دي برضو، يا رب يفرح ولادنا جميعا يا رب يا رب. خلاص انا دلوقتي بقى هعجنه ولدته كده لته حلوه، وهرجع لكم تاني، لان بصراحه انتوا كنتوا وحشيني وعماله لكلك معاكم وارغي من ساعتها. خلاص انا كده عجنته ما شاء الله، انا مش عايزاه يبقى طري عن كده، شايفين العجينه مش عايزاه طري عن كده. خلاص طبعا انا هغطيه واسيبه يخمر يرفع شويه. على ما يرفع شويه انا هعجن الملبن يا جماعه، حبه سمسم انا اسفه حبه سمسم، حبه جوز الهند، ونقطه سمنه صغيره، يا سلام بقى لو سمنه بلدي يا سلام، تبقى جميله جدا، تعجني بيها العجوه او الملبن، خلي ريحه الحاجه جميله جدا جدا جدا. يا ريت يا ندى تطلعي الكاميرا، مش مسلطه الكاميرا على البتاع، بس انا سايباكي تعملي في الكيس، مش مشكله، ما هو انا بس ايه لازم تغطيه كويس جدا بمشمع علشان خاطر ايه ما ينشفش منك ولا حاجه. احنا هنا بقى قاعدين كده على السطح بقى في الشموسه، ومحلى الشموسه زي محلاها، لان احنا قايمين بقى من كمان دور برد وتعب، يمكن صوتي متغير شويه انا اسفه. وريه طلعيه. المهم بقى قلت ايه يعني صوتي مفتوح شويه معلش سامحوني، وما اقولكوش بقى كنت عند العيش بقى، صممت النهارده اروح اجيب العيش اللي حصل لي عند العيش النهارده، والله لا مصورها لكم. يلا على الله، هنسيبه بقى حبه ونعجن الملبن ونرجع مع بعض. اعملوا فيديو بقى يا جماعه، شايفين انا عجنت الملبن، نقطه سمنه صغيره ماشي، اي نوع سمنه، وتمسكيها بقى تقوم عاملاها كده ومكوراها خلاص عشان تحط على طول. هنا برضو العجوه عملتها برضو ودورتها وبططتها بايدي كده وقمت حطاها، يعني تمسكيها عشان تحط على طول، تحشي على طول، يعني على ما بس ايه عجينك يخمر تكوني عملت الحشوه بتاعتك وجهزتيها اهي. خلاص انا حطيت عليها سمسم متحمر، وحطيت عليها جوز الهند ونقطه فانيليا صغيره خالص، بتبقى جميله جدا جدا، وريحتها تبقى جميله مع نقطه السمن. خلاص كده ان شاء الله هوريكم العجينه اهي، وهنشتغل على طول.
طيب شايفين بقى يا جماعه ما شاء الله العجينه، وري العجينه كده فتحت وجميله ازاي، فتحت وجميله ازاي يا جماعه، ما شاء الله يعني. هقرصها كده، يعني هشكلها زي ما بتقولوا عندكم اهي، تبقى قد بعضها، تبقى قد بعضها بالظبط، عايزاها قد بعضها. وهحشي على طول ان شاء الله. خلاص شايفين اهي كده كده العجوه، واقوم عاملاها كده كده اهي، واقوم مقفلاها. خلاص انا مش عايزه على وشها اي حاجه، واقوم متكيه كده وسايباها اهي، واحط كده جنب مني في الصينيه وارص. خلاص هعمل كده واحده ولا اتنين، طبعا هعمل لكم برده واحده في الايه بالملبن اهي، واتكه كده بصبعي اهي كده، واقوم بطاها كده، واقوم جايه برده كده سايباها في الصينيه على طول. خلاص اهو، سهله جدا وجميله. خلاص كده طبعا انا بسيب الايه والصينيه تخينه شويه والطروف رقيقه، علشان اما اعملها ما تبقاش من تحت تخينه ومن فوق رقيقه، تبقى قد بعضها. شايفين الجمال برضو كده، وهنعملها على طول. شايفين بقى يا جماعه، شايفين سهله ازاي، زي ما قلت لكم كده، تتك كده بصبعك كده وتتك وتعملها كده اهي اهي، سهله جدا. تحطي وما تقلقيش خالص، تبقى معاكي جميله ومفتحه ما شاء الله، تاكلها كده يعني ما شاء الله، تدوب كده في الاكل كده وتبقى جميله جدا. الجماعه اللي بيحبوها ناعمه قوي مفيش مشكله، اللي بيحبوها خشنه برده تبقى جميله جدا مفيش مشكله. شايفين الصينيه دلوقتي انا هعمل الصينيه اكملها. شايفين جماله. وبعدين الحاجه العجينه والحاجه انا قايله لكم قبل كده، شكل الحاجه بتبان حلوه او وحشه من قبل ما تحطها في الفرن من جمالها ما شاء الله. هاتي كده العجينه، شايفين العجينه ما شاء الله مفتحه وجميله ازاي، بألف هنا على قلوبكم يا رب. ان شاء الله هخلص كده وهوريكم النتيجه في الاخر. شايفين بقى الجمال يا جماعه، شايفين الجمال. تعالي بقى بكازلك كده وتقومي فاتحاها، بالكازلك كده وتقومي فاتحاها كده، شايفين تقومي فاتحاها كده ما شاء الله اهي، تتفتح معاك كده وجميل اهي. برضو اللي بملبن اهي اهي، دي اللي بملبن كده، تفتحها كده تبقى جميله جدا جدا جدا. شايفين الجمال. دي هتبقى الصينيه كده انا خلصتها، هولع الفرن على طول على طول، لان العجينه معانا مفتحه وجميله وانا حاطه خميره زياده، فما شاء الله محتاجه الفرن على طول. خلاص انا كده خلصت الصينيه اهيت، عملتها بالكازلك، وهسيب الفرن طبعا ولعته اهو. شايفين الفرن انا ولعته وهديته، وهسيبه بقى ايه، هسيبه كده شويه يعني يشتغل كده، وان شاء الله هبدا احط الصينيه واوريكم. استني يا ندى اصبري. سيدي يا سيدي، والله فعلا ما شاء الله على الجمال. شايفين الجمال يا جماعه، شايفين الجمال، اللهم بارك، حاجه كده جميله جدا. نصلي كده على النبي في الكومنتات يا جماعه ما شاء الله. شايفين ما شاء الله، شايفين ما شاء الله، شايفين الجمال يا جماعه، شايفين الكحك الجميل ده، شايفين القرص الفلاحي العظيمه دي. طبعا ان شاء الله هي خلاص قعرها ما شاء الله. شايفين القعر بتاعها، انا قايله لكم انا عايزه فيها سن الطراوه، عايزه فيها ايه، سن الطراوه. شايفين لونها، شايفين العظمه دي، شايفين العظمه. طبعا دي تاني صينيه، يعني ال2 كيلو بيعملوا لهم حوالي 4 الا ربع، ال2 كيلو بيعملوا لهم حوالي 4 الا ربع في الميزان. شايفين الجمال، كحك يا اخواتي. شايفين الجمال، شايفين القعر، شايفين الجمال. طبعا انا كان نفسي اوريكم الكميه كلها ما تخلص، بس بنت وراها درس وهي اللي طبعا بتصور، فانا هسيبها تروح دروسها. شايفين العظمه دي. عايزين دعم بقى يا جماعه بالله عليكم، عشان يعني اجدد كده وانزل لكم دايما العظمه كلها، انزلها لكم. شايفين العجوه وشايفين الملبن. الله الله الله. اقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه ان شاء الله في فيديو جديد، وكلمه حلوه منكم كده، ربنا يخليكم ويكبر خاطركم يا رب.